contrat يا خويا يخلصونا، يعطينا الاجور تاعنا. الناس راهي مضراره، كاين اللي ما عندوش باه حتى يشري ساندويتش ولا يستقهوى. رانا كرهنا الوضعية هذه، نهيئوا في ظروف كون تجيو تشوفوا تحضروا معنا يوميا الظروف اللي نهيئوا فيها، والله غير ربي اللي يعلم بينا. رانا سوفرينا، انا غادي نلعبوا في وجه الانصار هذو، ورانا غير في مصلحة الفريق يا خويا. كما يقول لك وصلنا الحق الموصل العظم يا خويا. احنا حابين نبينوا بان الناس تكون على عين، وكاين شي ناس راهم يديو هضره لبعض الانصار باللي خالصين على اخر دورو. هذا الشيء ما كانش منه، وهم كان لاعبين هنا يوضحوا لك الوضعية واحد à part. انتم درتوا الاضراب في النهار الاحد وعاودتوا تراجعتوا، ودروك اليوم ثاني بغيتوا. حنا وعدونا بالاجرة باللي حنتقاضاوها، عندهم déjà من l'aller ما يوعدوا فينا باللي راح نتقاضاو الاجور تاعنا كل سمانه تدي سمانه، ومن بعد وعدونا مور ماتش اتحاد العاصمه، مور ماتش، من بعد مور شباب بلوزداد، ومن بعد جينا هنا قال لك ما كانش، من بعد بريما قال لك ما كانش. يا خويا احنا سأمنا من الوعود الكاذبة يا خويا، ما نكذبش، سأمنا من هذه الوعود الكاذبة. احنا رانا الله يبارك عندنا كل اباء لاولاد خويا، احنا ماناش اطفال، ماناش اطفال. سكتني بحبه حلوة يا خويا، مانيش طفل يا خويا. كاين دراهم، كاين، ما كانش قول ما كانش. القرار تاعكم تاع الحصة تاع اليوم اللي بغيتوا؟ احنا قاطعنا على اجل المنحه تاعنا ما تقاضيناهاش. ايه، وكرهنا الوعود الكاذبة يا اخي. هام اللاعبين هنا راهم عايشين في حاله كارثية يا اخي. هاك اروح تشوف نونطرينيو توني تبارات كاع مش لباس موحد يا اخي. كرهنا على غض النظر بحوايج اخرى. حنا bon، حنا اليوم قاطعنا الحصة التدريبية هذه parce que وين كما يقول لك رانا من الوعود الكاذبة هذه اللي راهي كانت toujours. كما هنا ما يخفالكش انه كاين لاعبين اللي مش متقاضين الشهر تاعهم 8 شهور ما مش خالصين، كاين اللي 7 شهور، كل واحد وكيف ال situation تاعه، وما با فاني ما les primes ما كانش. دروك حنا بزاف علينا، كما يقول لك حنا la pression، رانا دايرين la pression باطل، انا كاع نلعبوا باطل. حنا نطلب انا من المسيرين، من المحبين تاع سارة غليزان، من المسيرين تاع الولاية وعلى راسهم سيد الوالي باش يعاونوا الفريق هذا واللي راه يتخبط في مشكل مالي كبير بزاف. وين قلت لك حنا les joueurs رانا في 7 mois ما خلصوش بزاف خويا. حنا رانا لهنا كما قال لك الزميل تاع تيبا، رانا لهنا في طوع الانصار وفي طوع الفريق برك باش نصوفوا الفريق، mais كل واحد شاف حاجة على روحه. وان شاء الله حنا نطلب من هاد المسيرين ونطلب ثاني المسيرين تاع الفريق وين يتحركوا، وين يخلصوا اللاعبين، وين يخيضوا هذا شوية au moins فيرون شهر 3 شهور. Mais situation صعيبة بزاف. قلت لك حنا la pression، رانا عايشين ب la pression اكثر من اللي عايشين بحاجة اخرى. رانا toujours نخمو غير في الفريق، السقوط ما السقوط. Mais حنا فاني نطلبوا من الادارة شوية باش يتحركوا شوية ويخلصوا اللاعبين تاعهم ويخلونا شوية كما يقول لك نبريبارو les matchs تاعنا à l'aise شوية. السلام عليكم. حنا جينا حنا لهنا، bon، قاطعنا الحصة التدريبية هذه، c'est pour كيما نقولوا الناس اللي على بالهم كاع تسمى اللاعبين اللي sont pas payés كيما نقولوا les salaires تاعهم. ça fait كاين des joueurs لاحقين حتى le mois كيما قالوا خوتي منا. C'est que احنا اللي نطلبوها من الاداره، سواء الادارة ولا يعني المسؤولية الاولى نحملها الادارة، يعني في الجانب تاع المالي هذا. C'est vrai هما قال لك السلطات ما عاونوش، mais احنا les joueurs كي سنينا les contrats، on a signé avec la direction، يتحملوا المسؤولية تاعهم كيما احنا نتحمل المسؤولية تاعنا اللاعبين. احنا راه هنايا كيما نقولوا pour l'équipe هذه، pour les supporters، كيما نقولوا les vrais supporters تاع l'équipe اللي غيروا على l'équipe هذه. حنا نطلبوا من السلطات هذه ثاني يعاونوا l'équipe، parce que je pense انا في غليزان كاين équipe واحدة اللي تلعب في nationale 1، c'est nationale 1 هذه، ماشي nationale 2 ولا nationale 2 amateur. يعاونوا l'équipe هذه باش توقف ان شاء الله ونسلكوها من كما شبح السوق تاعها. الاضرابات متكررة وما كاينش الحلول، est-ce que الاضراب حل في هذه ال situation اللي راكم فيها؟ Non، certes ماشي ماهوش حل الاضراب، ماشي حل، mais شو نقول لك دوكا c'est des joueurs qui كيما نقولوا c'est les fausses promesses qui a fait tout ça. من début saison on souffre في même problème، c'est problème تاع finance. C'est vrai، certes كيما نقولوا les primes sont à jour، معليش، mais cette fois même ils sont في le retard تاع les salaires. مدوا وعود، يعني قال لك الاسبوع هذا دار لهم retard، قال لك نجيبوا la prime les joueurs. C'est قال لك البارح ما كانش، اليوم ما كانش. C'est que les joueurs اللي sont énervés شوية اللي حبسوا التدريبات تاع اليوم، وانا ما اعتبرهاش مقاطعه، اسمها احتجاج. يعني certes ماهوش كما نقولوا حل، كما نقولوا 100%، ماهوش حل 100%، mais باش الناس تحس واش رانا نسوفريو ثاني حنايا، واش راهم les joueurs يسوفريو. Mais اللي زدت غير ثاني à chaque fois تسمع تا supporter تخرج برا يقول لك راكم خالصين. انت هنا الادارة تجي عندك تقول لك صبروا على الاموال تاعكم، من بعد تجي برا supporter يحكم يقول لك راكم خالصين، الادارة تقول لكم خالصين. حنا نوضح بين هذا الامر اللي حبينا نوضحوه، ان شاء الله يكونوا كما نقولوا عدل الوعد تاعهم ان شاء الله ويريقلوا les joueurs، parce que جاب ربي انا بالك على 100 سنة ما يزيدش يلقاو des joueurs كيما هادو ولا فاميليا كيما هادو. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا جينا هنايا باش نوضحوا المشكل حنا اللي رانا فيه. ملي بدا الموسم حنا رانا عايشين في مشاكل تاع المستحقات تاع اللاعبين. حنا الحمد لله رانا في قايمين بالمجهودات تاع اللاعبين وكاع les joueurs، même المدرب هذا اللي راه معنا رانا قايمين بالمجهودات تاعنا. بصح هما راهم chaque fois شغل عينا moralement، ما تنجمش ت préparer chaque semaine، ت préparer ال match تاعك هذا كيما في هذه الوضعية اللي انا فيها. اللي هادو المحبين تاع الفريق تاع هذا اللي ما على باليش يتعاونوا ويتحدوا باش يلاموا ما على باليش المستحقات تاع اللاعبين باش يمدوا، parce que كاين اللاعبين راهم يسالوا 8 mois، كاين اللي يسال 7 mois بزاف. كيف انت تحضر مقابله في هذه الوضعية اللي رانا فيها؟ ما نجموش. دركا حنا رانا نوضحوا الاسباب هذه اللي رانا باش الناس، parce que كاين الناس راهم على بالهم باللي حنا رانا خالصين، حنا ما راناش خالصين. كاين اللي يسال 7 شهور، كاين اللي يسال 8 شهور. هذه ما تنجمش تحضر مقابله بهذه الوضعية اللي رانا فيها. ورانا ما يخفاش عليك رانا نلعبوا من اجل الانصار ومن اجل الاسماوات تاعنا باش نخلوا هذا l'équipe في القسم الاول. وماشي سهله، ماشي سهله، parce que شو la preuve الاربعة ولازمو فاتوا في هذه الظروف هذه، فاتوا فيها، وكان راهم خالصين 5 mois في الاربعة في لازمو، وفي الاربعة كاين des 4 mois، 5 mois وهبطوا. وحنا رانا شغل رانا نبذلوا شغل المجهودات باش نخلوا هذه l'équipe في القسم الاول. بصح هما فاني خويا يديروا المجهودات تاعهم باش يوفروا لنا بالمستحقات تاعنا، parce que chaque une semaine يقول لك هذه la semaine نخلصوا. حنا ان شاء الله حنا رانا صابرين، ان شاء الله بربي باش يجيبوا المحنة هذه تاع المقابلة هذه اللي فاتت و باش نريقلوا هذا الوضعيه، باش parce que ما يخفاش عليك عندنا مقابله ماشي سهله، مصيريه. وان شاء الله يوفروا لنا بهذا هذا شيء ياكلوا شيء يشربوا. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، نطلبوا من سيادة الوالي باه يعاوننا. الفريق تاعنا راه رايح يطيح. نطلبوا منه ونعاودوا ونزيدوا نعاودوا، الا بغى يبغى غير يعاون لنا هذا الفريق، خاطر العزي وجماعته ما بغاوش. عاونونا سيد الوالي، عاوننا ولا les autorités locales كاع. هذا ما كانوا. السلام عليكم. فني ريقل هادو راه ما صابوا شيء ياكلوا، ما صابوا شيء يشربوا. سيدي الوالي، انا عسيت نخاف ربي يعطيهم، عاونهم بس، عاونهم الا بغيت رب العالمين. الشارع راه يعاني، الشارع طاح، الشارع طاح. الا بغيت رب العالمين سيدي الوالي عاونهم في سبيل الله. انا نطلبوا في سبيل الله، في سبيل الله الوالي. والله نظن كما تعلمون بعد النتيجة السلبية أمام أرزو وأمام المدية، الحاجة السلبية اللي كنت نخاف منه أولا هو الإصابات، ولكن نظن هو les suspensions تاع أمام المدية تاع قريب خمس لاعبين، يعني quatre suspendus وواحد blessé. ومن بعد زدنا تلقينا زوج ركائز اللي كنا نعولوا عليهم، النايلي وستخاوي، زيد يخرجوا بالبطاقه الحمراء. donc انا نظن هذا هو العائق الحالي نتاعنا حنا، وربما منذ مجيء شبيب سكيكدا وفي اغلب الاوقات ما حلفناش الحظ اننا يكون التعداد كامل. ولكن بالنسبة للمقابله امام سعيدة نظن الحاجة الاولى نطلب من الجمهور، هذا نداء من القلب الجمهور باش يعاوننا يعني من الدقيقة الاولى للدقيقه 90 باش نقدروا نتهناو نهائيا، يعني نضمنوا البقاء بصفة نهائية، لان حسابيا حنا يخصونا 2 points، ولكن حنا نتمناو ان امام مولوديه السعيدة نفوزوا والانسان يخلينا في الزوج مقابلات الباقية. عندي واحد ثلاث شبان ما باغي نشوف الامكانيات نتاعهم نديروهم. donc ال match نتاع سعيدة عنده double objectif، ال premier objectif c'est d'assurer يعني ال maintien définitivement، وثانيا نقدروا ندمجوا زوج ولا ثلاثة من الشبان اللي نشوفوهم الا كان راهم prêts pour être seniors العام الجاي ان شاء الله. donc اللاعبين à part les deux suspendus نايلي وستخاوي يكونوا واجدين ان شاء الله اليوم اللاعبين. ربما ثاني نلعبوا قدام فريق اللي لعب المقابلة يوم 3 ويزيد يدير سفر كبير، donc هذا c'est une arme à double tranchant. وانا طلبت من اللاعبين تاعنا ما يزيدوش يسمعوا قال سعيدة لعبت مع بلعباس وتزيد دير un long trajet، يعني في كره القدم في عده مفاجات. حنا ان شاء الله. نتمناو نديروا مقابله نفوزوا بها ونحاولوا نفوزوا، هي مقابله كاس. المباراة هذه مباراة بست نقاط، تسمى هما يحتاجوا les 3 points، حنا نحتاجوا les 3 points، تسمى يجيو هنا باش يديروا résultat، تسمى ما راهمش يجيو باش يحوسوا ولا. تسمى هما داروا بثلاثة هذه، تسمى داروا ماتش مع بلعباس وين داروا match nul في ستادهم، تسمى نبروفيتيو حنا على خاطر يكونوا تعبانين بزاف و même moralement ماهمش ملاح على خاطر ما داروش résultat ملاح في بلادهم. تسمى المباراة هذه عندها أهمية كبيرة بالنسبة لنا وبالنسبة لهم، بصح حنا ان شاء الله حنا اللي نكونوا عندنا la volonté اكثر منهم ان شاء الله باش les 3 points يقعدوا هنا. les problèmes هادو كاينين كاع في les équipes، ماشي هنا غير حنا في سكيكدا، تسمى les équipes تاع الجزائر كاع عندهم les problèmes تاع الدراهم والاخر. تسمى حنا واعيين على بالنا واش رانا نديرو. تسمى المباراة هذه تاع سعيدة تسمى ماشي وقت وين نديرو la grève، على خاطر المباراة تاع سعيدة تسمى لحقت تسمى بالجمعة، تسمى حنا خممنا نديرو الماتش تاعنا مع سعيدة ونديرو les 3 points، من بعد الدراهم والاخر يجوا après ان شاء الله، après résultat مليح ان شاء الله الدراهم يجوا وحدهم. والله مقابله كيما مقابلات كيما يقولوا الكل عده، ونحضروها كيما بكل جدية، ومقابله اللي تسمى les 3 points تاعها راح يكونوا كيما يقولوا عندهم كيما يقولوا فضل كبير في البقاء. يعني عندي مقابلتين ما سجلتش صح، mais كيما يقولوا ماهيش المهم كي نسجل انا ولا، المهم الفريق كي يفوز. والله يعني كما يقولوا احنا المنافس كما يقولوا ما نديرولوش حساب كبير، كما هما صح لعبوا مقابله بالثلاثة وزيد عندهم كما يقولوا مسافة كبيرة راح يسافروا فيها. ان شاء الله كما يقولوا احنا نبروفيتيو من الجانب هذا. والله كما يقولوا هذيك المشاكل هذو كاينين في les équipes كامل، والحمد لله كما يقولوا احنا ما صراتش حاجة كبيرة، يعني الحمد لله سما les joueurs كل ولاد فاميليا، يعني واحد ما كما يقولوا خلى place و abandonna وراح، ولا الناس كلها حاضره هنا وتوجد préparer الماتش تاعها، وان شاء الله ما يكون غير الخير. السلام عليكم. المقابلة هذه انا نبريباريو لها bien، كما يقولوا مقابله شغل لازم نجيبوها باش نتهناو ونضمنوا ال maintien تاعنا. et bien sûr حنا ما نشوفوش، ما يهمناش المنافس، حنا نخدموا نبريباريو الماتش تاعنا عادي، وباش نريحوا هنا ونريحوا معنا les supporters اللي راهم مقلقين. عندنا قدام درنا résultat هنا في سكيكدا، et bien sûr هنا قدام درنا résultat في سكيكدا، عندنا الفكرون، عندنا ارزيو، تعطلنا هنا match nul، لازم السمانه هذه نحطوا 3 points هنا، وربي ان شاء الله ربي يعاوننا ويعاونونا les supporters.